ايوا صافي خوتي، شفنا درنا عاودنا يعني فهمتي، دخلنا من الاول، يعني تنديرو، المهم سالينا، درنا تسالينا، داز زوين، شفنا حنا الجو. كانت الغاية اننا نشوفوا شي بلايص، نشموا الهواء ديال الدولة هادي، نطبعوا شي ديك الطبعة ديالهم. ايوا صافي، درناها الحمد لله. ايوا اجي نتسناو، عندنا مغامره، خاصنا نتسناو من دابا، اللي دابا 10، 11:30 حتى الغدا مع 8 تقريبا عاد تفتح البوابة وصافي. وهذا المطار كبير، vraiment كبير بزاف. درنا وخا خسرنا صراحه، اثمنه ملي تتصرفوا من المغرب ما ساوين والو، ولكن ملي تتصرفهم الليرة تيبان كثار، فهمتي؟ يعني هذا هو ال plan، صافي، هادشي اللي كاين. المهم ولكن استمتعنا. كنت غنخرج بوحدي وربي لاقاني مع ناس، خرجت معاهم، صافي. المهم ماشي التبهديله اللي وقعت لي من كنت يلاه جايه، المهم تتحس بالاختلاف. واش نقول لكم، شوية ديال تركيا ضروري مهمه. خوتي، المطار ديال تركيا فعلا كبير بزاف، خاصك ترد بالك في ادق التفاصيل. خوتي، تبقى الدور دوامه، تبقى دير هكا، تبقى غادي هكا، والله تبقى غادي هكا. ها انت شحال غندور من دوره. انا غنسرع لكم هاد اللقطه، ولكن راه vraiment تليفوني غيطفى، بغيت نجلس غنجبد power bank، كتافي طاحوا عليا. ايوا صافي، كاين البشر يا خوتي، المطار تبارك الله ما شاء الله شحال كبير. خوتي، انا بحاجاكم بهذيك ديال هادي، حاجاكم في الطواليت. عييت، خرجنا درنا شفنا. دابا فيا الجوع، نصاوب دابا زيفي ونغسل وجهي شوية ترجع فيا الروح. شوفوا الحبوب، شوفوا الحبوب، شوفوا هانتو، شوفوا les points noirs. المهم ولكن الحمد لله كلشي بخير وعلى خير، لقينا بعدا بلاصة فين نتكاو ونجلسو. ايوا يا خوتي، دابا غادي حنا الخيط هذا مشيت غنعس. صافي خوتي، تلفتو، الله الا لا غنعس، باقا ليا 7 السوايع، خاصني نتسنى 7 السوايع. خوتي، نعست، غيبت، ويلي الحمد لله. من 3:30 حتى دابا 8، طامعة في الزيادة، لا دابا 7، طامعة في الزيادة، ولكن خاصنا 8 نوضو نبداو نقلبو على البوابة، عرفو راسنا فين غاديين وفين جايين. المهم خوتي، انا بالنسبة ليا كلشي تيتسنى، تسنى الطيارة ديالو. كان خاصني نمشي هاد الطوالة كاملة، انا زوميت ليكم اخوتي هاد الطوالة كاملة حتى الراس ديالها، باش كان خاصني نوصل لل gate اللي خاصني نمشي منو. وصلنا، هادو جاو تينظفوا دوك الناس اللي مكلفين، حنا جالسين قدام بوابه نتسناو، وكنا سولنا وكانوا كاينه ديك الاحتماليه ديال حتى تقرب تقلع الطيارة ويبدلوا البوابه. قلت لهم شكرا، شكرا على المعلومة الجميله. الوحيدة اللي كنحس بها دابا زوينة كاننا ما غنبقاوش نفكروا في ال VPN، ما كاين VPN شعلو ما طفا ثقيل، ما كاين حتى حاجة. المهم خوتي، جينا الكراسي تيطبعوا ماشي طبعا. صافي، هنا راه كنا تنتسناو، درنا الصف، بدينا داخلين داخلين مع المهم خلطونا من business مع هادي. صافي، ما مر السعادة مرة أخرى. وليت حالتي خوتي، حالتي صافي خوتي، هذا اللحم مع الدجاج، الروز، حلوة، مطيشه وخيار وداكشي. هذا واقيلا واحد واقيلا صوص، عصير، خبز بيمو. خوتي، تبقت ساعات، دقائق معدودة، نهبطو. نتلاقى مع ميمتي. ما نكذبش عليكم، اي واحد عايش في الغربة الله يعطيه هاد الفرحه. ثواني نقول لكم، واللي عايش في الغربة الله يعطيه الصبر. صافي، شي نقول لكم، ما وصلنا تسخفنا. عشنا 3 ايام في نهار، الا عشنا 3 ايام في نهار. خوتي وصلنا، الله وصلنا وصلنا خوتي، الحمد لله. الله يا رب، الله فراني فراني. يلا، ولكن راه دايرة خوتي واحد الهبطه زوينة احسن من ديال الاخر. لبسنا واحد السبرديلة. وصلنا الى المغرب. كاين اخوتي الشتا، كاين بريد، الله غنشم ريحه ميمتي. صافي دخلنا خوتي، دخلنا. المهم راه دايرين الاجواء ديال سميتو هو ديال الكاف وداكشي. مشات ليا الهضرة خوتي، صافي مستريسي وما نكذبش عليكم، ما عارفاش كيفاش غادي تكون ال réaction ديالي ولا ال réaction ديال ماما ملي غنتلاقاو. صراحة الله والله ما عارفه، وان شاء الله يكون خير. حنا نهبطوا دابا نشوفوا الباقي. صافي خوتي، ها حنا خدينا ال bagage. خوتي انا متوتره، ما عارفاش كيفاش غادي نلقى ماما، وضربت هاد السيد، ضربت واحد السيد. من غنخرج؟ بسم الله. دير سالي. تلقينا الحب، حنا تلقينا الحب. ها انتم تنقول لكم تيتيو، ها انتم. ها انا راه الدراري صحابي كلهم تيصيفطوا message يقول لي ويلي اش باقا ما وصلتي، اش باقا ما وصلتي، اش باقا ما وصلتي. هما تعطلتي دابا تعطلتي دابا. الدري ما خرجتش ليه، هبطت معاه 3. تعطلتي. لا راه عرفتي الصف قداش، عرفتي الصف قداش باش ندوزو من الديوانه. هذيك تطبع لك وتيبقى يسولك فين غادا وشنو تخصصك، تدخل معاك في الشادة والفاده. ومني خرجنا انا مشيت للصمطه 1، وهذا الشيء واصل في الصمطه 5. مني وصلت انا صراحة bagage ي بان بالزربه بالزربه، خرجت تابع فهمتي. الدري bagage و تخيل. تبارك الله عنصري. خوتي انه المغرب. خوتي الشتا غادي ناكل الشوا. ها ماما ضاربه لنا الحمر وجاي تاكل اللحم. صافي ها انتم نعمة المغرب، نعمة المغرب اخوتي الشوايه. ايوا خوتي غندير خاتمه الفيديو مع هاد الشوايه. تهلاو في ريوسكم وتسناو فيديو جديد ان شاء الله.